اذا وصل المقطع هذا 100,000 like والله لا اشتري لك 124 دولار. 124 124 دولار تكفى. والله اشتري 124 دولار واصور المقطع اللي اشتريك فيه. اللي 10,000 اللي 10,000 point 11,000 تقريبا، هي 1000 زيادة مدري 2000. السلام عليكم، كيف شباب فلسطين؟ معكم تراكي لو. بس كلام. اليوم جاي لكم تحدي جديد. التحدي هذا عبارة عن ايش؟ 30 ثانية. 30 ثانية، ما هو فورتنايت 30 ثانية فورتنايت، لا 30 ثانية الحين المرة هذه بال store كامل، اي لعبه من ال store هذا كامل، okay؟ انا ان شاء الله لو اشتري العاب هذا شو اسمه VR، ما لي دخل فيه، انا ما لي دخل فيه، انا راح اعطيك 30 ثانية واشتري اللي تبغاه. جاهز؟ جاهز. الحين ها استعد. القوة ولا لا؟ يلا انا الحين بخليك لحالك، سوي اللي تبغى لمدة 30 ثانية وراح اوقف، okay؟ اي شيء تحطه بالسله، ما انا عندك واحد سله، وش في سله؟ عشان على طول جاهز. حيوان شبطته. اشيلها؟ لا لا خلاص يلا المرة هذه بخليها لا عشان بسرعة عشان الوقت. يا اخي يا اخي شوفني ساعدتك، شوفني ساعدتك. يلا خليك 50 30 ثانية، يلا 30 ثانية. السلة هذه راح اسامحك فيها كأني ما شفتها، فهمت؟ الباقي اي شيء موجود في السلة راح اشتري لك، okay؟ يلا يلا انس مستعد؟ عندك 30 ثانية، يلا ابدأ ابدأ. ها ايش فيك فاهم كذا؟ يلا بسرعة. ها 5 ثواني مرت، ها 6 ثواني بسرعة، 10 ثواني انس، ها بسرعة يلا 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 بسرعة. بقى 10 ثواني، بقى 10 ثواني، 10 ثواني، يلا يلا. طيب ليش؟ طيب 5 ثواني، 5 ثواني، 5 ثواني، ها خلاص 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 خلاص. wow شفت 3 العاب يعني؟ يلا كويس الحمد لله. طيب دقيقة قبل ما نشتري العاب ونكمل الفيديو روح صلي ونرجع. يلا. وبعد ما خلصنا الصلاة الحين راح اشتري الالعاب هذه، خلاص؟ شفت الالعاب هذه، هذه اللي اخترتها صح؟ خلاص الحين نشتريها، يلا مواصلة. ايش تبغى؟ شو اسمه؟ يا اخي خايس الالعاب. مو مشكلتي، ما لي دخل انا. يا اخي بلعب في بدال فورتنايت، ما العب الا فورتنايت انا. يا اخي مو مشكلتي، طيب انا اللي اخترتها انت، هو التحدي حق الالعاب، مو بحق فورتنايت. طبعا هو فورتنايت ما دخل. طبعا انا قلت لهم، انا قلت لهم تحدي 30 ثانية العاب، ما قلت فورتنايت. دخل. طيب 33، والله اني ما ادري ايش اسوي لك. انت ايش تبي طيب انت؟ فورتنايت. نقاط؟ ايه. والله انا ما ادري. طيب اسمع اسمع، انا عندي لك فكرة ترضيك وترضيني. انا المقطع هذا قلت العاب وما احب اكذب على المتابعين، فهمت؟ لكن اذا المقطع هذا راح اسوي معجزة، راح اسوي ايش معجزة؟ اذا وصل المقطع هذا 100,000 like، 100,000، ذيك المرة قلت 50 ووصلوها 70، فيقدرون. اذا وصل المقطع هذا 100,000 like والله لا اشتري لك موب 31 ولا 5 ولا 74، 124 دولار. 124 124 دولار تكفى. والله اشتري 124 دولار واصور المقطع اللي اشتريك فيه. اللي 10,000 اللي 10,000 point 11,000 تقريبا، هي 1000 زيادة مدري 2000، فقلت لك خلاص خلاص ان شاء الله. يلا قلت لك هذه الالعاب ما راح اشتريها، راح انتظر لما اشوف المتابعين، خلاص؟ يعني نعطيها 3 ايام 4 ايام كذا، اذا ما وصل خلاص بشتريها لك عشان الوعد، خلاص؟ يلا خلينا المقطع وبس. اللي كان عندنا، اتمنى عجبكم المقطع ونال رضاكم. كان معكم تراكي لو، اتمنى انك تضغط زر ال like وتشترك بالقناة، اهم شيء اشتراك يا شباب، اشتراك، اشتركوا بالقناة خلونا نوصل 600,000 مشترك. مع السلامة، السلام عليكم.